السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عمرك سمعت عن تايتانيك الخليج؟ قصتها منذ 5 عقود شفناها تحت الماء، تعالوا أراويكم إياها. بس قبل هذا لا تنسون السبسكرايب واللايك وتفعلون الجرس. صباح الخير. اليوم عندنا غوصة إن شاء الله مقابل أم القوين، إمارة أم القوين. طبعا إن شاء الله نازلين على سفينة دارا. طبعا قلت لي تصنعت 1900 وكم؟ و48. ايوه، وغرقت في 1961. 61. نعم. اوكي، طبعا السفينة هاي سفينة ركاب. خط سيرها من بومبي، البصرة، دبي، كراتشي. ففي 1961 تقريبا المساء او بعد المغرب صار في انفجار في محرك السفينة هذه. طبعا كانت حمولتها تقريبا حوالي 839 او 819 شخص فيها. طبعا اللي فقدوا او توفوا الله يرحمهم حوالي 230 او 239. و20 منهم مواطنين. تقريبا 10 من المواطنين من الامارات. وتقول الانفجار كان يبين من دبي، ها؟ هي نعم، بسبب لان كانت هاك الفتره ما كان في كهرباء وما كانت في اضاءه، فقوه الانفجار حتى اصلا قوه الانفجار شطر السفينه الى قسمين. لما ننزل الان بتشوف السفينه مع علمها يعني مو مباينه. ابو محمد جاسم، اخيرا بعد عناء. المهم جهزنا للغوصة وفحصنا الهواء وفحصنا البي سي دي. طبعا هذه تعليمات السلامة لازم نتبعها قبل أي غوصة، سواء هو بي سي دي، نشيك كل معدات الغوص انها تكون سليمة، ولازم نتبع التعليمات من المرشد السياحي اللي يسمونه مرشد سياحي تحت الماء، لأنه هو غايز في هذا المكان سابقا، فنتعلم منه وهو عارف الأماكن الجميلة. شو شعورك؟ جاهز؟ جاهز مره. يلا خليه يروح. نظرك عين نزل تحت، اعطي عنك. ايوه روح روح روح. اوكي. وبقول لكم قصة تضحك. وانا نازل من الطراد ولا ان الكاميرا طارت عني وطاحت في البحر، وانا جاي كل هالدرب وعلشان اصور لكم واسوي كل شيء وجمعت المعلومات ومخطط ودرب، واخر شيء الكاميرا طاحت. والله ما تعرفون كيف حسيت يعني. وانا طالع الغوصة الاولى، قبل لا اغوص الغوصة الثانية الا ابو محمد يقول لي هذه الكاميرا. والله يا جماعة الخير شعور لا يوصف، كأن الحياة ردت لي يعني، بس عشان اصور لكم يعني. المهم حددنا مكان الغوصة، واول ما شفت السفينة انبهرت. شكلها يا جماعة الخير كذي وفوقها سمك بشكل مهول يعني. والسمك بشكل مهول. طبعا وانا نازل واشوف حجم السفينة، من المعلومات اللي جمعتها انا ان السفينة طولها 128 متر وحجمها
5000 قدم، انتم متخيلين الحجم الكبير هذا؟ وغرقت. وانا غايص الا اشوف السفينة. اصلا هذا الشطر الاول، في شطر ثاني. فقالوا ان الانفجار يعني انفجر من النص فانشطرت نصفين. فهذا دليل يعني، او من توقعاتي ان المحركات كانت في النص، فعلشان كذي من قوة الانفجار انشطرت نصفين. طبعا نزلنا ونشوف السفينة، ونحن نازلين نشوف نص السفينة مدفون. طبعا هي يعني السفينة غرقانة على 18 متر، وهي غرقانة على 18 متر، فهذا المكان يعني مش عمق عالي، فما حافظت السفينة على شكلها، ونص السفينة مدفونة تحت الرمل. وبديت أدخل وأدور مكان الحريق، إني أنا على أساس بكتشف يعني، وأدور وأدخل بين الشقوق، وأدخل يمين ويسار وأدور. ما شفت إلا ألوان المرجان الزاهية وأنواع الأسماك. يعني هذا المكان صار محمية طبيعية للأسماك بأشكالها وأنواعها. بصراحة يعني طبيعة بحرية جميلة جدا يعني. وأنا أشوف هذا المكان مقصد للسياح اللي حابين يغوصون ويشوفون المكان. طبعا أنا حظي الجميل كانت الرؤية شبه واضحة يعني. طبعا في معلومة مهمة يعني، اللي بيغوص وبيدخل بين الشقوق له تدريب معين. فما أنصحكم تدخلون بين هالشقوق إلا وأنتم يعني متدربين وعندكم الرخصة اللي تأهلكم لهذا الشيء.
حطام السفينة يعني لين اليوم هذا يقول لك يعني شفنا ملابس وهالاشياء، لكن في رواية وإشاعة تقول ان في هناك ذهب مدفون نسوه الركاب، لكن انا لا شفت ذهب ولا شفت ولا شيء. انا بس حبيت اراويكم من قصة الى واقع، لا تقولون انا دورت الذهب. المهم لا تنسون تسوون لايك وسبسكرايب، وانتهينا من قصة سفينة دارا، ونشوفكم في قصص أخرى. حياكم الله، ولا تنسون تسوون شير. انتظرونا في حلقة جديدة. في أمان الله.